السلام عليكم. نبداو لا سيونس الاولى ديال لا جيولوجي و بيان لي فينومين جيولوجيك اكسترن بالنسبه لا بروميير اني بكالوريا بيوف. غنحاول نديرها بواحد الطريقه اللي هي سهله، لان كما تنعرفوا من خلال هذاك الشيء اللي شفنا في لي كلاس بان ملي تيكون الكره 100% اون فرونسي راه كاين ان بروبليم بالنسبه لي زيليف، دونك صعيب شويه باش يتبعوا اون فرونسي، سيرتو ملي كيكونوا عندهم دي زيليمون دي تيرم اللي هما جداد عليهم في الكور. سي بور سولا حاولت انني ندير هاد الطريقه هذه ابار داكشي اللي تيدار في لا كلاس. هاد الكور هذا اللي غادي نطريتي دابا بار سيونس، انا غندير فيه بزاف ديال لي سيونس. غيكون كونسيرنون انا غنحاول ندير البروغرام ديال بروميير اني بكالوريا بيوف، وغنحاول نبدا بلا جيولوجي بويسك هي الاولى اللي كتكون في البروغرام. غير بطبيعه الحال الكور ولي دوكيومون تو سا سي اون فرونسي، مي ليكسبليكاسيون سرا ميكست. سا فو دير بان مره بالفرنسيه ومره بالعربيه باش الوليدات يقدروا انهم يتبعوا معنا البروغرام ويحاولوا يفهموا، لان بمجرد تبداو تفهموا غتكون عندكم رغبه انكم تحاولوا تفهموا المزيد. سينو الا دار داك البلوكاج ديال لا لونغ انك الفرنسيه تشكل لك عائق سيرتو نسبه تي، دونك راه غير صعاب شويه. الوغ هنا غادي الكور اللي غادي نخدموا عليه، دونك لينيتي الاولى كما قلنا سي فينومين جيولوجيك اكسترن. الكور اللي غادي نخدموا عليه غيكون ديال سي يوسف الاندلسي، مشكور على العمل والمجهود اللي دار، لان دار واحد المجهود كبير وصايب واحد الكور بالنسبه للبروميير اني بكالوريا سيونس 6. اذا تنشكر على هذا المجهود هذا اللي دار، وحنا غنحاول انا غنحاول من خلال هاد لي فيديو هادو انني نطريتي هاد الكور هذا. هو دار الكور مصايب مقاد مكتوب انسي دو سويت دو ما فاسون. انا غادي نحاول نشرح هاد الكور هذا ديطايي باش حتى الوليدات اللي كان ما كانش وقت كبير في ليكول باش انهم يتبعوا، ولا سيونس مشات ولا حضر في القسم وما استطاعش انه يفهم، يحاول يتبع معايا هنا، وغنمشيو دقه دقه على اساس ان تفهموا هاد لي كور ان شاء الله. قلنا لي فينومين جيولوجيك اكسترن. شنو هما هاد لي فينومين جيولوجيك اكسترن بالعربيه؟ هما الظواهر الجيولوجيه الخارجيه، لان نورمالمون عندنا اون دي فينومين جيولوجيك اكسترن اي دي فينومين جيولوجيك انترن. اكسترن هو شنو اللي تيوقع فوق السطح ديال الارض، على الاكستيريور، دونك شنو اللي كيوقع على السطح ديال الارض. وعندنا الظواهر الجيولوجيه الباطنيه، شنو تيوقع في الباطن ديال الارض على الانتيريور دو لا تير. دونك بالنسبه للبروميير اني بكالوريا فينومين جيولوجيك اكسترن كنتو شفتوها في الاولى اعدادي، و لي فينومين جيولوجيك انترن تتكون في الدوزيام اني بكالوريا بطبيعه الحال عندكم في الامتحان الوطني، هذيك شفتوها في الثانيه اعدادي. دونك ديجا يعني لي بريروكي ديالها نورمالمون غيكونوا عندكم. الوغ شنو هما هاد لي فينومين جيولوجيك اكسترن؟ هنا غندوزو نشوفوا هاد لانتروداكسيون هادي، et on va expliquer cette introduction. La géodynamique externe étudie la structure et l'évolution des enveloppes externes de la Terre. Donc la géodynamique, il y a la géodynamia, الخارجية. شنو تدرس لنا البنية والتطور ديال لونفلوب اكسترن، وبيان دي زونفلوب اكسترن، هادوك كما تنقولوا الاغشيه الخارجيه. حنا غنتكلموا بطبيعه الحال على لا سيرفاس دو لا تير، شنو تيوقع او نيفو ديال لا سيرفاس دو لا تير. Son domaine englobe tous les phénomènes dissipant une énergie qui provient plus ou moins directement des rayonnements solaires. دونك هنا هذا لو دومين هذا شنو فيه؟ تيشمل بصفه عامه كاع لي فينومين، كاع الظواهر اللي كتبدد لنا الطاقه اللي جايه مباشره من اشعه الشمس او لا ديريكتومون بيان انديريكت. لونفلوب سوبرفيسيال سوليد دو لا تير، يعني ملي كنتكلموا على لا تير عندها واحد لونفلوب، واحد الغشاء ديالها. الكره الارضيه عندها واحد الغشاء ديالها كي سوليد بطبيعه الحال اللي هو صلب، كنسموه لا ليتوسفير. دونك هاد لونفلوب هذا هو اللي تنسموه لا ليتوسفير. دونك هنا غنتكلموا على لا ليتوسفير اي اونتوري دو بليزيور انفلوب فلويد. هاد لونفلوب هذا اللي هو سوليد اللي اونتوري دو بليزيور انفلوب، كاين اغشيه اخرى اللي هي فلويد اللي هي كما تنقولوا مائعه. وهنا غنتكلموا اون فا بارلي دو ليدروسفير انفلوب ليكيد. هيدروسفير هو كما تنقولوا داك المجال اللي كيتواجد فيه الماء اللي فيه لو، وهذا غشاء
ليكيد سائل. اي لاتموسفير كتسمعوا لاتموسفير غلاف الجوي سي لونفلوب غازوز. دونك سي تي لونفلوب غازوز. علاش؟ لان هذا هو اللي كاينين فيه الغازات. الغلاف الجوي هو اللي كنلقاو فيه الغازات. Ce sont des enveloppes dynamiques déterminant l'évolution de l'aspect extérieur de la crotte. Ce sont des enveloppes dynamiques. Dynamique ça veut dire بمعنى حركيه. ديناميك بمعنى حركيه متغير تتغير. déterminant l'évolution de l'aspect extérieur. هما اللي كيحددوا لنا التطور ديال المظهر الخارجي ديال القشره الارضيه. بمعنى راه ماشي ثابته، ماشي كما تكونت النهار الاول بقات، ولكن كاين واحد ليفوليسيون ديال هاد لا كروت تيرستر. Et lorsqu'on parle des phénomènes géologiques externes ou bien de la géodynamique externe, notamment on va parler des rôles sédimentaires, الصخور الرسوبية. Donc les rôles sédimentaires forment le gros morceau de la crotte terrestre. يعني واحد النسبة كبيرة، واحد القطعة كبيرة من هذيك لا كروت تيرستر من القشرة الأرضية راه كتكون من دي روش سيديمونتير. سيرتو هذوك اللي كيكونوا سوبرفيسيال راه لا بليبار ديالهم تيكونوا دي روش سيديمونتير. Il résulte des transports suivis d'une sédimentation de particules issues de l'érosion. يعني شنو هنا؟ ناتج على ماذا؟ على لو ترونسبور النقل والترسب ديال دي بارتيكول جزيئات اللي هي ناتجه عن ماذا؟ على ليروزيون. يعني وهادو تنعرفوهم حنا. دونك دائما تيدار الحد ليروزيون، تيتبعوا النقل ديالو سي لو ترونسبور، ابري تتكون لا سيديمونطاسيون. لا سيديمونطاسيون هو الترسب. Voilà, donc on a ici de l'érosion, lesquelles très lentement se transforment en roches. كانوا déjà au départ se forment de roches, date l'érosion, date le transport, date la sédimentation. من بعد شنو غيجي؟ diagénèse. Diagénèse هي après la sédimentation ديالهم ils se transforment en roches. كيعاودوا يرجعوا عاوتاني se forment de roches et ainsi de suite. وكتبقى هاد لو سيكل هذا كيتعاود. Donc, il évolue donc avec le temps. Ils permettent ainsi aux géologues, grâce à divers indices, de reconstituer l'histoire des paysages. هذاك التطور، يعني التطور اللي تنقولوا ايروزيون، ترونسبور، سيديمونطاسيون، دياجينيز، مع الوقت شنو تعطي فكره لهذوك الجيولوجيين او علماء الجيولوجيا انهم selon ou bien en utilisant des indices اللي غادي نشوفوهم بطبيعه الحال او كور ديال الكور باش انهم reconstituer l'histoire des paysages surtout l'histoire géologique des paysages انهم يكونوا التاريخ الجيولوجي لمناطق معينه او لمنطقه معينه خاصه لاحوال رسوبيه لان هنا غنتكلموا على بعض الاحوال الرسوبيه. الوغ يعني او كور ديال هاد لينيتي هادي شنو غيدار؟ اول حاجه غنفكروا فيها هو كومون رياليزي لا كارت باليوجيوغرافيك دين ريجيون. كومون رياليزي لا كارت باليوجيوغرافيك دين ريجيون، كيفاش اننا نصايبوا ديك الخريطه الباليوجيوغرافيه لمنطقه معينه. باليوجيوغرافيك شنو هي؟ باليو هو اونسيان قديم، جيوغرافيك الخريطه الجيولوجيه. اذا كيفاش ان حنا نصايبوا الخريطه الجيولوجيه القديمه لواحد المنطقه معينه. مثلا واحد المنطقه غنقول راه قبل واحد 200 مليون سنه ولا قبل واحد 100 مليون سنه ها اشنو كان فيها وها اشنو كان فيها وها اشنو كان فيها وها كيفاش كانت. كيفاش استطاع الجيولوجيين انهم او الجيولوجيين كيفاش استطاعوا انهم يصايبوا هاد لي كارت باليوجيوغرافيك دين ريجيون. دونك او كور ديال هاد الكور هذا غنعرفوا حتى حنا اون طونك يعني ناخذ داك الدور ديال او نتقمصوا هذيك الشخصيه ديال الجيولوجيين باش اننا نعرفوا كيلكو بايزاج كيفاش تكونوا كيفاش كانوا شحال هادي. من بعد كيل سون لي برينسيپ et les méthodes adoptées pour récupérer l'histoire géologique d'une région sédimentaire. اذا ملي غنعرفوا ولا ملي غنحاولوا نعرفوا كيفاش ولا وحنا تنحاولوا نعرفوا كيفاش غادي نصايب واحد لا كارت باليوجيوغرافيك، شنو غنستعملوا دي برينسيپ اي دي ميثود. دونك شنو هما هاد لي برينسيپ شنو هما هاد لي ميثود كي سون ادوبتي باش اننا نديرو بور ريكوبيري باش نستردوا، لان الاسترداد ديال التاريخ الجيولوجي ديال المنطقه
معينه. يعني اون جينيرال دابا هذه كوم انتروداكسيون لا باليوجيوغرافي ولا الجيوديناميك اكسترن. ها اشنو غادي نشوفوا؟ اذا نديروا واحد لاكارت جيوغرافيك ديال واحد المنطقه معينه دين ريجيون، اون يوتيليزون دي برينسيپ دي ميثود. الوغ كيفاش غادي نديروها وشنو هما لي تكنيك اللي خصنا نكونوا حنا نورمالمون تنعرفوهم اون واننا نميتريزيوهم مزيان باش اننا نديروا هاد لاكارت باليو جيوغرافيك. اذا نتشوفوا في المقطع الثاني ان شاء الله في التتمه ونبداو الشابيتر 1.